السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحب بكل متابعيني في كل مكان. دمتم بألف خير وصحة وسلامة وسعادة يا رب. في الفترة اللي فاتت دي انتشرت قوي هدايا البوكسات، كل حاجة الوقت وكل مناسبة بقى بيتعمل لها بوكس. ايه رأيكم لو ضفنا في البوكس بتاعنا هدية جميلة وصغننة، هي المخدة الصغيرة الجميلة دي، ولو طرزنا عليها اسم او حروف زي ما حضراتكم شايفين كده. وطبعا اقدر انفذها على اي مقاس واي شكل انا حباه واي الوان انا عايزاها، وموجود في فيديوهات القناة طريقة تطريز الحرف ده، وطرزت حروف تانية ان شاء الله هكون منزلاها قريب في القناة. واكيد ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة علشان يوصل لكم كل جديد. اول حاجة لازم اعملها احدد شكل المخدة اللي انا عايزة انفذها، سواء مربع او مستطيل او مثلث، وابتدي احدد حجمها ومقاسها بالظبط. بعد كده لازم اتني القماش بتاعي لجوه واكويه بالمكوى كويس جدا علشان يتثبت زي ما انتوا شايفين كده، ويكون سهل معايا في الخياطة. واجهز الخلفية بتاعتي واكويها بالمكوى كمان، وتكون نفس مقاس القماش الاولاني بالظبط. دلوقتي هجهز الخيط بتاعي ويكون فتلة واحدة بس، مش فتلتين، ولازم يكون نفس لون الخلفية علشان يكون شكله كويس. دخلت الخيط بتاعي في القماش الاحمر من جوه، وقبل ما ابتدي الغرزة بتاعتي هرسم خطين على صباعي علشان يكون ده مقاس الغرزة اللي انا هعملها، وفي كل مرة تكون الغرزة مظبوطة كأني بعمل بالمسطرة زي ما انتوا شايفين. نبتدي دلوقتي غرزة البطانية، سهلة جدا جدا. اول حاجة همسك القماش بتاعي الاحمر والبيج، وهدخل الابرة بتاعتي جوه القماش الاتنين، واشد الخيط بتاعي، ولازم تكون الفتلة ورا الابرة زي ما انتوا شايفين كده. تابعوني.
لما اعمل غرزة واتنين وتلاتة واربعة، الغرزة الاولانية هتلاقيها مشدودة ومظبوطة معايا، لكن الاواخر هتلاقيها لسه مهوية، فلما اعمل اكتر الغرز هتشد معايا اكتر.
بعد ما اقفل القماش بتاعي حوالي 90% منه، لازم اسيب مكان علشان ادخل منه الفايبر اللي هحشي بيه المخدة، ونجدها بقى كويس جدا جدا. دلوقتي هقفل الجزء اللي لسه مفتوح في المخدة زي ما انتوا شايفين كده. اخر غرزة معايا هعقد الخيط بتاعي عقدتين في القماش الفاتح، علشان كده كنت بقول لكم لازم يكون لون الخيط هو نفس لون القماش علشان العقدة ما تبانش.
في نهاية الفيديو اتمنى يا رب تكون طريقة المخدة الجميلة الصغيرة دي عجبتكم وتقدروا تنفذوها بكل بساطة وبكل سهولة. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة علشان يوصل لكم كل جديد، وما تنسوش كمان في فيديوهات حلوة كتير موجودة في القناة لازم تشوفوها، هتستفيدوا منها كتير. شكرا جدا لمتابعتكم.